أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. سبحان الله. والرحمن هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار. العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما بسم الله الرحمن الرحيم. بسم
العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
والقمر إذا والليل إذا يغشى الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والشمس